موسى وإبراهيم وإبراهام وبرهيم وإبراهيم الذي وفى اللي تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم وإبراهام وبرهيم وإبراهيم الذي وفى